السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. معكم ايوب من مروكي في المغرب. مرحبا بكم في فيديو جديد، مرحبا بكم في الحلقة الاخيرة ديال الباك، اخر فيديو ان شاء الله غادي نديرو على ال bac. Vraiment كيف ما نتوما تقاتلتوا داكشي انا تقاتلت معكم، درت لكم فيديوهات، حاولت ما امكن انني نوقف جنب ليكم، فهمتي، نوقف معاكم بحال شي دري عشيركم ولا شي دري خوكم اللي غادي ينصحكم، اللي غادي يحاول ما امكن يموتيفيكم، يحرككم. Donc حاولت ما امكن انني نلعب هذا الدور، الحمد لله نجحت فيه ولله الحمد. والدليل على هادشي هما les messages الزوينين ديالكم اللي شكرا بزاف، كنعاود نقول لكم شكرا في كل مرة، حيت vraiment كيف ما انا تنموتيفيكم كيجيو عندي شي messages اللي vraiment كيحمقوني، ماشي كيحمقوني زعما، لا بالعكس، داك ال concept اولا داك المعنى اللي كيحمقوني انهم تيعجبوني بزاف. Donc شكرا بزاف لاي واحد زعما من نهار بدينا la chaîne تاق في ال concept ديال la chaîne اللي هو اصلا ماشي ديال الباك وداكشي. Donc القصة كيفاش بدات، انني بديت كندير فيديوهات ليكم بحال هكا. عندي واحد الدري صاحبي قال لي ايوب زعما puisque انت جايب مزيان، علاش ما نديرش البنادم فيديوهات ديال الباك تنصحهم توعي بنادم. وجا عندي شحال من واحد اللي كيقرا في الباك قال لي ايوب شحال جبتي في الباك وداكشي، حشي عارفيني زعما كنقرا في l'ENCG صافي. قلت لهم، قال لي ايوب زعما انت عندك واحد الاسلوب ديال الهضرة زعما كيدخل الخاطرة وكذا، وزعما avec plaisir تقول لي هاد الهضرة، حيت فاش كيبان لك زعما بانه بنادم كتقدر توصل ليه ال message كتقول الحمد لله، فهمتي، الحمد لله اللي عطاك ربي هاد القدرة على انك توصل اي message انت بغيتي لبنادم. Donc الا وصلتي حتى لهنا ومازال ما درتش abonner فدير abonner. فماشي اخر فيديو غادي يكون على الباك، وانما مورا الباك غادي نهضر لكم على شحال ديال les sujets en tant que غنكون مثلا تنفلوغي وخارج وكذا، وغادي نهضر لكم على شحال من حاجة اللي كاينه مورا الباك اللي نتوما ما عارفينهاش، وعارفين بان الباك هو le centre d'intérêt ديالكم، او لا حاطين الباك هو le centre d'intérêt ديالكم. ف une fois فاش كتفوت الباك كتكتشف ان ديك الباك هو مجرد بحال اللي قلتي calculatrice مثلا وشحال فيها من بوطونه، اصغر بوطونه فيهم مثلا اللي هي هذه مثلا راه هي الباك في حياتك كاملة، ولا اصغر من هذيك. الا بغيتي تعرف واحد القضية، الا وصلتي حتى لهنا ومازال ما درتيش abonner فدير معاك واحد abonner وخلي شي like زوين. خلي بغينا بلاتي غادي ندير لكم ديك اللعيبة ديال وصلوا لي الفيديو شحال 150 like. غادي نهضر معاكم بكل خلاصه، وهذا الفيديو غادي يكون spontané. هانتوما تشوفوا الاخوان بانه دابا ال PC راه حاط فيه غير les analyses ديال يوتيوب، ما فيديو spontané عاوتاني، يعني غنهضر من كل قلبي، من كل داكشي الروحاني، فهمتي. المهم هذا الفيديو هذا غادي يكون موجه لجوج انواع ديال الناس. النوع الاول من الناس هو داك النوع ديال الناس اللي ما عارفين والو على الباك، النوع ديال الدراري والدريات اللي ما عارفين والو على الباك، ماشي ما عارفين والو كاع، راهما فاهمين ال concept ولكن ما خادمينش مزيان، ما خادمينش وطنيات، ودابا كيقول لك بقى لي نهار ما عرفتش شنو غادي ندير. شوف النسبة ديال النجاح ديالك في الباك، حنا نفترضوا انك ما جايبش مزيان انت في الجهوي في المراقبة وداكشي، فالنسبه ديال النجاح ديالك لا تتعدى 1%، باش ما نكذبش عليك كنجيك صريح بحال هكا، فهمتي. تحية للدري ايمن صريح، راك تما اخويا. المهم جبنا لك كنيتك، تحية ليك الصاد. الا كانت عندك مع كره وداك الشيء فتفكر ان الريال العام اللي فات كانت عندها النسبة باش انها دي Champions League 1%، من بعد ما كانت خاسرة في الدقيقة 90 بالفرق ديال جوج البيوتا، وقدرت ترجع وانها تاهل finale دي Champions League، فقدرت ب 1% انها دي Champions League. فكيفاش الريال اللي دارت ديك الريمونتادا كاملة، علاش انت ما غاديش تقدر ان دير مثلا تحرك راسك في هذا النهار اللي بقى لك؟ Donc اول حاجة اللي ممكن نقول لك ان النسبة ديالك انك باش تنجح راه قليله بزاف، فهمتي، من الاخر ما نكذب عليك ما والو، ماشي بحال الفيديوهات اللي فاتت كنقول لك لا مازال عندك، لا شوف النسبة ديال النجاح ديالك قليله، ما كنقولش ما كايناش، كنقول لك قليله بزاف، لكن انت ما عارف والو، ما كنهضرش على بنادم اللي عارف زعما وداكشي. Donc الحل هو انك غادي دوز ال rattrapage، ولكن انت في هذا النهار اللي عندك ماشي غتريح تقول لا حتى ال rattrapage وغادي نخدم ان شاء الله، لا انت غادي تخدم على اساس انت باغي تقاتل، فهمتي، غتقاتل تحاول تجيبها من فم السمع في السبع في ال normal. ما كنحرضكش نقول لك لا تحاول تنقل ولا شي حاجة. شوف اخوان، انا تقدر هاد الهضرة نقول لك في privé، ولكن هنا في فيديو يوتيوب اوهوي واش نقولها لك، اوهوي واش نقول لك خويا بلاتي نهز واحد اللعيبة. هاد فيديو يوتيوب اوهوي واش غادي نقول لك شي نهار خويا خاصك تنقل، فهمتي، حيت ربما يكون كيتفرج فيه شي استاذ قديم ولا كذا ولا شي لعيبة وياخذ عليه شي صوره ماشي حتى ليه. Donc الاخوان واخا عارفين بان النقل راه عادية، شي حاجة اللي عادية. Donc شوف انا ما كنحرضكمش على شي حاجة، كنحرضكمش على انكم تنقلوا شي حاجة، ولكن لا دزتو عندي الانستغرام اللي هو هذا، نقدروا نهضروا في هادشي ديال النقلة والاساليب والاستراتيجيات. الناس اللي مازال ما تابونوش عندي في انستا كنديروا des lives تنهضروا، تقدر تجي عندي تصيفط لي message نهضر معاك، تقدر تستفسرني على اي حاجة. انت ما غاديش تسنى ال rattrapage، شوف نسبه كبيرة انك غتجيب ال rattrapage، ولكن شوف ما غاديش تبقى تسنى في ال rattrapage، غير انت غتبدا تخدم غتقاتل على اساس انت باغي تجيبها في ال normal، باقي عندك نهار غتقاتل في هذا النهار. واخا الاخوان تقول لي ايوب راه درتي فيديو كيف زعما شنو دير في يومين الاخرى، خاصك في يومين، النهار اللي قبل الاخر غادي ت préparer فيه مزيان، والنهار الاخر غادي ترتاح فيه. انت هاد الهضرة اللي كنقولها بالنسبة لبنادم اللي déjà خدام شهر، خدام 2 سيمانات، خدام 3 سيمانات، خدام سيمانه، اما انت مازال ما خدام والو، كيفاش غنقول لك لا ارتاح في النهار الاخر؟ ما يمكنش. انت خاصك تقاتل في النهار الاخر ديالك وغتحاول ما امكن تجيبها من فم السبع في النهار الاخر. الا قدرتي ديرها فغتجي عندي الانستغرام ولا حاجة vraiment صعيب بزاف انني نت contacta معاك في les commentaires. جي عندي الانستغرام، قول لي ايوب راه قدرت انني نجيبها في نهار واحد، وراه ما كاينش شي حاجة مستحيل. راه كيف ما عطيتكم المثال ديال ما عرفتش كنهز في المقابط بزاف، كنبقى ما عرفتش كنرتاح، خاصني نهز شي حاجة باش نهضر بها. اهم حاجة يدك الاخوان. المهم هذه قهوه. شوف، انا دابا كنقول لك اللي كاين، تقدر مازال. شوف، مازال ماشي شوف لا تقاد الامل، لا، مازال ديك 1%، فهمتي؟ بحال انت مثلا مسجون عليك مثلا في شي بلاصه، في داك السجن الانفرادي مثلا، وكاين داك الشرجم كيطلع على ديك الشمس، ديك الشمس كتدخل لك من ديك البنيقه الصغيره، فهذاك هو le cas ديالك. انت خاصك تتبع داك الضوء باش انك تنجح في ال bac. donc ومازال ان شاء الله جايين فيديوهات بغيت نهضر لكم على شحال من حاجة مورا الباك. غنحاول ما امكن هذا الفيديو ما غاديش ن monter فيه شي مونتاج بزاف، باش نحاول ما امكن نلوحو لكم بكري شويه، donc باش الناس اللي كينعسوا بكري ولا كذا تحاولوا تفرجوا فيه قبل ما تنعس. تقدر تكون كتفرج في هذا الفيديو مازال عندك اكثر من نهار، mais نهار ونص، تكون عندك نهار ونص بحال هكاك. حنا نعتبروا سيدي عندك 24 ساعه. في هاد 24 ساعة ما غاديش تنعس بزاف، غتنعس فقط ديك 5 السوايع. حاول ترتاح بحال غير تطفى، فهمتي؟ عندك غير الطفا وتبقى طافي النهار كامل. حاول غير تطفى شي شويه، ترتاح لك شوية وفيق. اش بقى لك يا سيدي؟ ديك 18 ساعه، غادي تحاول تاخذ ساعة ساعتين في ال total ديال كاع les activités، صلاتك، الماكلة ديالك، المهم ساعتين. اش بقى لك؟ واحد 16 ساعة غتخدمها كامله. غتحاول ما امكن تشوف les lives ديال الاساتذة اللي كيديروهم في الدقيقة 90. دخل انستغرام، دخل مثلا عند ادردور ولا جي عندي مثلا انستغرام، غنصيفط لك les profs اللي تيديروا les lives، غادي يعتقوك، vraiment يعتقوك ديال بصح. ما كنقولش لك غادي تجيب نقطة طالعه، لا، حيت راه مابقاش لك الوقت، غادي غيعتقوك، فهمتي؟ يعني مثلا انت كنتي جايب في الجهوي 13 ومراقبة مثلا 12 ولا شي لعيبة بحال هكا، فانت مثلا خاصك واحد 9 مثلا باش تنجح، هادو يقدروا يعشقوك تجيب ديك 9 ديالك، فهمتي؟ donc هاد الهضرة الاخوان بالنسبة للناس اللي بغاو يصوفيو في النهار الاخر. فانت اي دقيقه، اي دقيقة انت عندك راه بمثابة ساعة بالرجوله، كل دقيقة عندها زعما القيمة ديال بمثابة ساعه. donc ما خاصكش تضيع le minimum ديال الوقت. هادشي كنت قلت لكم فيديوهات قبل. شوفوا، لا، خاصكم زعما تسبقوا اي حاجة على الباك باش انكم زعما فاش تجيو préparer ت concentrer او. شوف، انت راه باقي عندك النهار، ما كاين لا لعب لا والو. شوف، طفي ال connexion، طفي ال connexion، حيد عليك جميع انواع الملهيات، حيت راه vraiment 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 غيخرجوا عليك. donc اخوان، هضرت في ما فيه الكفاية على بنادم اللي مازال عنده النهار الاخر. وشوف، by the way، واحد القضية اللي غادي نقولها لكم، الناس مثلا اللي بغاو انهم يعتقوا يصوفيو في الدقيق، شوف، نسى عليا شي حاجة سميتها l'anglais وفلسفه. حاول ما امكن تاخذ غير des infos، كيفاش الامتحان كيتحط، كيفاش داكشي، باش انك ما تجيبش note éliminatoire اللي هي zéro. حاول ما امكن تركز على المواد العلميه، حيت انا puisque كنت علمي كنهضر دابا مع الناس العلميين والناس اللي économie وداكشي. المهم حاول تركز على المواد ديال الاختصاص ديالك، سواء كنتي علمي ركز على ال maths، physique، SVT، كنتي économie ركز على المواد ديال éco générale، compta وداكشي، حيت vraiment هذوك هما اللي المعامل ديالهم طالع للسقف. و l'anglais وفلسفة عطيهم، ولكن شوف، حاول تعرف l'examen كيفاش كيتحط باش حاول. شوف، انت خاصك تصوفي، خاصك تصوفي من الاخر، سير بهاد العقليه. donc دابا غنهضروا مع ال partie ديال الناس اللي هما سواء م préparer ين عادي، préparation ديال 2 سيمانات، 3 سيمانات مثلا، يعني م préparer ين ال bac، سواء préparation normale، سواء préparation extrême، يعني سواء انت مثلا باغي تنجح في الباك يعني بديك 12، 11، 13 ديالك، اولا م préparer ين شهرين هادي، 3 شهور، ولا من بداية العام وما تي préparer يو. فهاد ال partie هادي ديالكم، كنتو كتشوفوا مثلا ال partie الاولى، الناس اللي شافوا ال partie الاولى فتفرجوا في ال partie الثانية باش تاخذوا des idées، مثلا au cas où مثلا الله يستر جاكم rattrapage ولا شي حاجه، فطبقوا نفس ال plan، حيت كتكون تقريبا المدة ديال 2 سيمانات بين normal و rattrapage، فتطبقوا نفس النصائح اللي غادي نقولهم لهاد الناس. donc نتوما مازال عندكم نهار واحد، فانت سيدي préparer شي préparation ديالك، درتي des résumés، حفظتي القواعد ديالك، خدمتي وطنيات. الناس كاينين بزاف ديال الناس سولوني زعما واش نخدم وطنيه، شنو ندير بالضبط. خدمت les simili، les simili حتى هما. donc فاش ساليتي هاد الشيء كامل، شنو غادي دير في النهار الاخر ديالك؟ انا كنت قلت لكم في واحد الفيديو اللي فات، قلت لكم في النهار الاخر ديالك غادي تلعب اللعبة ديال stress، تحاول ما امكن تحيد عليك stress. شوف، هذا ال plan هذا غديرو في حاله حسيتي براسك ضابط كلشي، حسيتي براسك ضابط الايقاع، فاهم كلشي. في النهار الاخر ديالك غادي ترتاح، غترتاح vraiment، خاصك ترتاح، خاصك تخرج ترفع على راسك، سير تلاقى مع موالين الدار، خلقه مع موالين الدار، ضحك معاهم، واخا هما غيقول لك واش سريت عندك الباك، راه خاصك زعما préparer. Donc كانوا الدار ديالك متفتحين وكذا، سير عندهم زعما هضر معاهم، بقى تشد معاهم الهضرة شويه، سير خرج مع شي دري صاحبك وكذا. ولكن الا كنتي vraiment كتحس براسك باقي مرون، باقي ما شاد شحال من حاجة وانت باقي عندك نهار واحد، هنا لا، هنا خاصك مازال تزيد تخدم. باش ما نكذبش عليكم، خاصك مازال تزيد تخدم في النهار الاخر ديالك. شوف les profs كيف ما قلت لكم، النصائح اللي قلتهم، مثلا النوع الاول ديال الناس، شوف les profs اللي تيديروا les lives، حيت هذاك باغي يصوفي، باغي يدير اي حاجه، باغي يتقاتل باش انه ينجح. فراه انت خاصك تصوفي. انت مثلا غتقول لي ايوب راه مازال ما عرفتش شحال، انت خاصك تصوفي باش تجيب ديك النقطة اللي انت مثلا باغي. Donc انا بغيت نوصل لكم هاد اللعيبة ديال المعنى من هادشي كامل هو انك خاصك شنو نقول، خاصك تشبت بجوج ديال المصطلحات، هو التقاتيل وال hope، يعني التقاتيل والامل، فهمتي؟ Donc ملي كتجمع هاد جوج المصطلحات فممكن تخلق منك واحد الطاقة انفجاريه. خويا قسما بالله ما خويا ولا اختي، الناس اللي كيقولوا لي انت كتقول غير خويا، انا كنشوفكم. ففي النهار الاخر ديالك غادي دير نفس ال plan، غادي تقاتل، خاصك تقاتل. ولكن اهم حاجة في النهار الاخر، ضروري في النهار الاخر ديالك غادي تخلي واحد 4 السوايع، يعني مورا المغرب، ضربت حتى المغرب بارك عليك، مورا المغرب غادي تبدا تفكر كيفاش غادي دير، شنو غادي دير في نهار الامتحان. حيت ان شاء الله كنفكر في زعما في النهار الغد ليه ان شاء الله، حتى الفيديو غنحطو اليوم في الليل، غنفكر الغد ليه انني ندير لكم فيديو شنو دير نهار الامتحان. Donc خليكم معايا حيت vraiment غادي ينفعكم بزاف شنو دير نهار الامتحان، يعني عاد اتفقتي الصباح شنو غادي دير. Donc هادشي غادي ينفعكم بزاف، surtout الناس اللي كيتلفوا ما كيعرفوش داكشي اللي يديروا نهار الامتحان. فانت غادي يأذن المغرب بحال هكاك، غادي ترتاح، تضرب لك شي كويس اتاي ديالك، تاكل لك شي حاجة اللي عزيزه عليك، غترتاح لك. شوف خاص شوف تقابل مع شي شرجاب ولا سير للبحر ولا شي حاجة، ولا سير شي خلاله كان فيه الهواء مزيان، ارتاح، فهمتي؟ ارتاح ارتاح صافي، ديك الساعة صافي سالا الوقت، سالا ديك شهرين اللي انت بريباريتيها، سالا ديك المدة اللي انت بريباريتيها، صافي ما كاينش، ما تصدعش راسك اكثر من داكشي. الا كنتي داير شي لعيبة راك درتيها، ما درتيش شي لعيبة راك عندك فرصة اخرى في ال rattrapage، ماشي ما عندكش فرصه، غير حاول ما امكن انك ما تجيبش ال note éliminatoire. ف خاصك تفكر بهذا التفكير هذا وغترتاح وغيتحيد عليك اي stress. خاصك تفكر بانه الحاجة اللي دارها لك ربي راه هي اللي كاينه، ربي بغاك تنجح، نجحتي في الباك خاصك تعرف بان داك الباك راه عندك فيه خير، راه لك فيه خير. الا ما نجحتيش في الباك فربي بغاك انك تقاتل، بغاك انك تخدم باش انك تجيب داك الباك، وبغى ربي يختبرك واش انت vraiment تستاهل داك الباك اللي انت غتجيبو، واش انت تستاهل حيت تقاتلتي عليه او لا ما تقاتلتيش عليه، او لا au cas où مثلا شحال من عام حاولتي انك تجيب الباك وما قدرتيش انك تجيب الباك، فخاصك تعرف بان داك الباك راه مالكش فيه خير. عندك بزاف ديال الحوايج اللي ممكن انهم يبدلوا لك حياتك à part ال bac. ما غاديش نطلق عليك ديك الهضرة اللي كيقولها في الويب ديال e-commerce e-commerce e-commerce، حيتاش انا عندي expérience الحمد لله في ال e-commerce، ولكن باش ما نكذبش عليك، شوف ماشي غير ال e-commerce اللي كاين، عطا الله شي حوايج ممكن انك ديرهم. حيتاش بغيت نهضر لكم على واحد النقطة ولكن بغيت نخلصها فيديو بوحدها ديال مورا ال bac، مورا الباك زعما les écoles وداك الشيء، وزعما شنو هي الغاية من هادشي كامل. حيت اصلا هادي باش بديت لكم اول نويطه في فيديو الباك، شنو هو الغاية من هذا الباك؟ الغاية من هذا الباك كيف ما كتقول ال Matrix، الا بغيتي تبقى في هاد ال Matrix بقى فيها خويا دبر راسك، بغيتي تخرج من ال Matrix مرحبا بك. المهم الناس ديال ال Matrix كتقرا 12 عام ولا كتقرا 16 عام ولا 17 عام بما فيها l'université، وكتقلب على خدمة وكتبقى خدام salarié، هادي هي ال Matrix. حيت ان شاء الله انا واحد من بين اكثر الناس اللي كيامنوا بهذه القضية ديال ال Matrix. غنحاول ما امكن هذا الفيديو ما غاديش نمونطيه، غنمونطيه مثلا ال partie اللي مثلا اللي قطعت مثلا في الفيديو، اما ما غنمونطيش، بغيت نخليه spontané بحال هكا، نهضر معكم بحال هكا. شي مازال عندك ديك الفكرة ديال انك غادي تقرا حتى الباك، ومورا الباك غادي تقرا واحد السنوات باش انك تشد ديبلوم، باش انك تخدم به، باش انك تبقى خدام زعما كدا، فراه خاصك تبدل طريقه تفكيرك شوية. الا كان vraiment كيعجبك هذا ال plan، ف كيعجبك زعما انك تدوز هاد ال Matrix، فهمتيني، انك تقرا حتى الباك، تقرا مورا الباك انك تخدم في شي خدمه، تخدم في شي موظف في شي société، ف لك بهذا انت مثلا عزيز عليك هادشي. اما الا كنتي غدير هادشي واللي اغلبية الناس المجتمع كيقول لك هاد الهضره، فالمجتمع بغاك انك تبقى تكون موظف، فالمجتمع بغاك انك تكون موظف. انا بغيت غير نهضر لكم en bref، حيت هاد اللعيبة هادي غادي نهضر على فيديو كامل، حقيقة ال Matrix، بان ال Matrix existe existe existe. انا غير عطيتكم واحد النبذه، حيت هادشي كامل غادي نهضر عليه ان شاء الله مورا الباك، وغادي نعطيكم غير هو ما بغيتش هادشي نهضر عليه قبل من الباك. باش ما نديموتيفيكمش، ماشي داكشي اللي موتيفيتكم في كاع الفيديوهات اللي فاتوا نضرب لكم كلشي في ال zéro. donc خلي لكم هادشي ان شاء الله حتى مور الباك ونهضر فيه بكل نهضر فيه مزيان. donc ان شاء الله كاين بزاف الفيديوهات اللي غنهضر على هادشي. الناس اللي وصلت لنا مازال ما داروش abonner، خبط معاك واحد abonné، غدا غنلوح لك شنو خاصك دير في نهار الامتحان، يعني من الصباح حتى الليل، او لا باش زعما نوضحوا اكثر، من الصباح ديال اول نهار حتى لاخر نهار ديال les examens. يعني نقدر نهضر لكم على 3 ايام 4 ايام ديال les examens اللي نتوما غادي دوزو. شكرا بزاف على المتابعة ديالكم فيديو، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. I know you feel like you want me, and I guess in a way you do.